بسم الله الرحمن الرحيم دعاء حل المشكلات. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض، يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا مسبر يا مفيد يا شافي الأمراض، يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا دباب يا أباب يا شافي الأمراض، يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض، يا نفاه يا مرتاه يا شافي الأمراض، يا حل المشكلات، يا غالب يا غالب يا شافي الأمراض، يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا مفيد يا مدبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا معيد يا مبيد الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا منيع يا سميع الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا بعيد يا قريب الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا ملك يا قدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا جبار يا متكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا وكيل يا كفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم، يا حكيم يا قديم الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير، هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون، هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك.
وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك يا حي يا قيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا. اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا مسبر يا مفيد يا شافي الأمراض يا مدبر يا شديد يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا دباب يا أباب يا شافي الأمراض يا باعث يا وارث يا شافي الأمراض يا نفاه يا مرتاه يا شافي الأمراض يا حل المشكلات يا قالب يا غالب يا شافي الأمراض يا حسيب يا بديع يا شافي الأمراض يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا مفيد يا مدبر. الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا معيد يا مبيد. الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا منيع يا سميع. الله لا إله إلا هو الحي القيوم
يا بعيد يا قريب الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا ملك يا قدوس الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا جبار يا متكبر الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا وكيل يا كفيل الله لا إله إلا هو الحي القيوم يا حكيم يا قديم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافل الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي
إني تبت إليك وإني من المسلمين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين